ازعل، بس لما تزعل استنضف الناس اللي تزعل عليها. اللي فات حلو علشان فوقني، واللي جاي احلى علشان هفوق لكم. ربنا يجعلنا من الناس اللي بتعرف تصبر لحد ما يراضيها ويجبر بخاطرها في الاخر. ربنا يكتر من الناس الحلوة في حياتنا اللي نفوسهم صافية وقلوبهم بيضة وجواهم حب وخير لكل الناس اللي حواليهم. عمرك ما تلاقي حد ابن ناس يتعوج عليك، ما بيتعوجش غير الجعانين. معظم الزعل اللي جواك بيبقى بسبب العشم. بتبقى فاكر انك غالي عند ناس وفجأة تكتشف انك لا غالي ولا حاجة وزيك زي اي حد. ما تجيش على نفسك علشان تريح اللي حواليك، علشان وقت ما بتكون محتاجهم محدش هيسأل فيك. أشد أنواع الوجع إنك تنام وبقلبك زعل من أقرب الناس ليك. في فرق إنك تعاتب على غلطة وتعاتب على طبع الغلطة. سهلة ممكن ما تتكررش، بس الطبع ما بيتغيرش. ما تندمش إنك عملت الناس بطيبة ونية صافية، علشان ربنا هيجازيك خير على قد طيبتك، وهيجازيهم على قد نيتهم السودة. واللي ما يعرفش قيمتنا يبقى سكته غير سكتنا. مش مطلوب منك ترد الجميل، بس خليك انضف من انك تنكره. مش كل القريبين منك ينفع يكونوا سند. ما تفكرش في حد باعك ونسيك، اصل الجزمة لو مش مقاسك هتوجع رجليك.